ما راسي يا. شفت الشمة وش دير؟ ارواحي تيا اعطيني Doliprane ارواحي. شيخ انا ماني شمة، انا الخميسي. اي هاتي ال Doliprane وسكتي عليا. اي والله يا ذي خي شريتها لك مع الدواء والله. يشعلي الضو وحوسي مليح، تحوسي في الظلمة. وشعل يا شيخ؟ راح لي الضو. راح عندك بركة شيخ، حنا وكاين. هاي شي هذا؟ ما تقوليش كليت زوج بايط Doliprane. ايه مالا خلصت. رو زيد تجيب لي 4 باطات ولا 5 روح. يا شيخ ميش هكذا، هذا دواء موش علك. ندير الماصة وحدها انا. يا والله تقدر ديرها لوحدك الخميسي. يا ليل زياد هذا ليه 17 مليون ليه راه يشقلوا على المخ. يا اخي تحل تجبد l'estomac تنيطوايها مليح حتى وترجعها، هذا ما كان. وكيف طن نقول له اني ديتك ال clinique تاعي صاحبي حسبها لك ب10 ملايين برك. هاي يا الخميسي يا بويك ريقلو شوية. اي صح كي هاد الشيخ نحسبها له ب9.5، راني نهيت له 500,000 خير من 17 مليون. كو غالا يعرفو يوبيري وخلي انا نروح نبريباري له البرا، هذاك هو اللي نلقاه راكد. اي خاك فيه صرالو. لازم ندير له حل في اسرع وقت، sinon دوك ينوض يقلب علينا الدار وال finition يباينه. دوك ينوض يهاوش ما يقلب عليها الكوزينة، كي نقول له انا علاه يزيد يزعكني نبات برا. شا ندير له هذا؟ اعطيوني ال Doliprane. ياك خلصتها شيخ. ايه استغفر الله، راني جبت لك Doliprane français. شيخ ضربه ضربه. هات هات. ما راسي يما. هاك كل نص برك، هي قاويه هذه والله نقول لك كلها كليه. Doliprane هذه. اي هذه بريغاتا باسبورين هذه تاع فرنسا اسمها. بريغاتا باتا باسبورين هذه تاع الترك. شني بريغا باريستامول شيخ. كل برك والله غير بالسيف با جبتها لك. بسم الله. راحت 70,000. شني؟ اي قلت لك هذه تنحي سطر وتكالمي وتخليك ترقد. ايه وانا حاب نرقد ما قدرتش. يلا غادوك ترقد كي ال bébé. إيه. عندك توالف هنا برك. الناموس. هو مش ناموس هذه والله غير صح. شني قرصني؟ هي تكون عقرب. هو ناموسة شيخ ناموسة، هيك تشوفه وكلانا. ارقد ارقد. شي هذا؟ بسم الله الرحمن الرحيم. روح جيب لنا شوية باستي، روح وجيب لنا معاك هذيك دولي دول دول. الو شومبا، اطلع للدار، عندنا بريكولا. يا مشي ال faïence نوبيريو للشيخ opération خفيفة برك. صح راني جاي. كيفاه؟